شو هو الحد الأدنى للأجور بكندا؟ وهل الواحد مجبور يدفع عليه ضرائب؟ وبأي حالة فيك تنعفى من الضرائب؟ طب وشو نسبة الضرائب المتعلقة بالدخل؟ كل هاي الأسئلة وغيرها رح نجاوب عنها بحلقتنا لليوم. إذا هاي أول مرة بتتابعونا ما تنسوا تشتركوا بقناتنا على اليوتيوب أيام تشانل، وكمان على فولو أس على الانستغرام أيام تشانل _ نحن كل يوم جمعة بننزل فيديو عن الحياة بكندا وبألمانيا، ابتداء من حقائق كتير غريبة عن البلدين، الدراسة بالبلدين، العيشة بالبلدين، وكتير تفاصيل غيرها. كل سنة الدولة الكندية بتقوم بدراسة حول الحد الأدنى للأجور، وطبعا بتاخد بعين الاعتبار كل مقاطعة. هذا الحد الأدنى بيتأثر بالوضع السياسي، الوضع الاقتصادي وغيرها من الظروف، وعلى أساس النتيجة اللي بتطلع فيها بتقرر إذا كان لازم إنها تزيد الحد الأدنى للأجور أو تحافظ عليه على حالته بالسنة السابقة. بالإجمال الحد الأدنى للأجور بيختلف من مقاطعة لمقاطعة، وبنفس المقاطعة ممكن يكون في نوعين من الحد الأدنى للأجور، الأول للعمال العاديين والثاني للتلاميذ. رح أعرض عليكم هلأ تابل حتى تورجيكم الحد الأدنى للأجور بكذا مقاطعة بكندا. بس هالشي ما بيعني انه كل معاشكم رح يفوت على جيبتكم، لانه في نسبة من معاشكم بدها تروح ضرايب دخل. بعد ما تتاخد كل الضرايب تاعت الدخل، ساعتها المبلغ المتبقي هو يلي بفوت على الجيبة. هاي الضرايب تنقسم لقسمين. القسم الأول هو متعلق بكندا ككل، بنسميه القسم الفيدرالي، يعني الضرايب نسبة الضرايب اللي بتاخدها دولة كندا ككل. والقسم الثاني هو بيتعلق بالمقاطعة اللي الشخص عم يشتغل فيها، وهي اسمها البروفنشال انكم تاكس. كمان هيدي نسبة الضرايب رح تتاخد من المعاش حسب المقاطعة اللي الشخص قاعد فيها وعم يشتغل فيها. ولكن في إعفاء من الضرائب لأي شخص بيكون معاشه السنوي أقل من 13229 دولار كندي. بالنسبة للضرائب الفيدرالية رح ورجيكم هلأ التيبل مثل ما انكم شايفين قدامكم. هاي التيبل بتورجيكم أرقام محددة بالنسبة لضريبة الدخل على حسب المدخول السنوي لكل شخص، يعني حسب قديش بتخلك من هيدا الرقم لهيدا الرقم بيكون عندك نسبة محددة. ولما يرتفع الرقم بتصير بمارجن تاني أو ببراكت تاني للمعاش، وبيتغير النسبة اللي بتتاخد على معاشك. فكل ما زاد معاش الشخص كل ما زادت الضرايب. أما بالنسبة للعائلة فبيتم حساب مجموع الدخل المشترك للشريكين. بالإضافة لهيدي النسبة اللي اتاخدت من المعاش كضريبة لدولة كندا ككل اللي هي ضريبة فيدرالية، رح تجي الضريبة التانية حسب المقاطعة. وهون كمان أنا رح ورجيكم تيبل تانية بتورجيكم نسبة الضرايب حسب كل مقاطعة والتانية، وبتورجيكم بالنسبة للمدخول قديش النسبة يلي بتتاخد من معاش الشخص. وانا لما احكي من معاشه حسب الرقم السنوي، يعني الارقام اللي انتم هلا شايفينها على هاي التيبل هي الارقام الدخل السنوية لكل مقاطعة ونسبة يلي هاي المقاطعة قررت انها تاخدها من الدخل. هاي التابل بتورجيكم نسبة الضرائب لمقاطعة كيبيك لسنتين، سنة 2020 وكيف تغيرت الأرقام بسنة 2021. يلي تغير مش النسبة، يلي تغير هو البراكت، يعني تاع المعاش، يعني من أي رقم لأي رقم. يعني بالإجمال المعاش تاعك رح ينسحب منه مرتين. بدكم تزيدوا ضريبة كندا الفيدرالية وضريبة البروفنشال اللي هي المقاطعة. لما تشيلوهم اثنيناتهم المبلغ اللي بضل هو اللي بفوت على الجيبة. صح انه عم ينشال مبلغ من المعاش، ولكن مقابلها الدولة عم تعطيكم كتير فوائد، يعني مثلا الطبابة والدراسة، معاش تقاعدي، مساعدات للأطفال مادية شهريا وغيرها كتير. هيك بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم. مثل ما شفتوا وتعرفتوا أكتر، كندا في إلها ضرايب كتير الواحد لازم يدفعها، ولكن بالمقابل في كتير أشياء عم ياخدها. كرمال هيك بالنسبة لإلي وبالنسبة لكتير أشخاص، كندا بتستاهل الهجرة لإلها حتى ولو ضريبة كتير مرتفعة، وبيضل الواحد قادر يعيش بكرامته. للأسف على عكس بلداننا العربية، على القليل لبنان. شكرا لمتابعتكم لنا، وبنشوفكم الأسبوع الجاي بحلقة جديدة. انطرونا ببارت 2 عن ألمانيا والحد الأدنى للأجور هونيك.